بسم الله الرحمن الرحيم. انا رايح ارش الدور يا جماعه. الدور ده بقى ايه؟ اختراع جديد في رش الدور بطريقه تانية مختلفه. بص، هنا عندك دور اهو، هنرشه برضو بس مش دلوقتي. الاساسي بقى ده اهو، الدور الاساسي ده. شايف الدور ده؟ ده اللي بنحفق منه بقى بجد. بس انا عندي اختراع، يعني ابتكار جديد. طبعا بص هنا، تحس ان مفيش مراده قد كده، فعشان خاطر انا اجيب مراده واحس يعني لما ارمي الغله ما تتاكلش وفي نفس الوقت ما تنزلش تحت الميه. بعمل ايه؟ جبت المصفى دي. شايف المصفى دي؟ ايه المصفى دي بقى؟ هنعمل ايه؟ خليك معايا كده، ركز. هنجيب شويه عليقه اهي. هات هنا كده، بسم الله. شويه عليقه كده اهو فيه اهي. ده اختراع لسه محدش عمله يا جماعه. تمام تمام. وبعد كده بقى ايه؟ نجيب شويه غله. شايف الغله اهي؟ شويه غله عليهم اهي. يلا يا عم هجيب لك. تمام ماشي. هنيجي بقى نجيب هنا الدور اهو، زي ما انت شايف كده. واجي بقى على وش الدور كده اهو. ثواني، بسم الله. شايف؟ شايف؟ بص كده، تابع. بتاعك ايه شايف اهي؟ يا سيدي؟ ايه الحلاوه دي يا ابن الجنيه؟ نضف بقى حواليها كده اهو. يا ابن الجنيه، احنا كده عملنا دور. بعمل دور فين؟ شايف؟ بقى كده الغلة تفضل موجودة. وعفر عليها كده اهو، عفر عليها كده اهو، وتنضف حواليها. تمام. تيجي بقى ايه؟ خلاص، المية زي ما انت شايف كده من فوق اهي. ده الدور اهو. هنيجي بقى ايه؟ نجيب بقى شوية غلة وشوية عليقة تانيين. شوية عليقة اهي، نقوم رشينهم بقى كده ايه حواليه. وشوية عليقة كمان اهو. هنسيبها بقى نص ساعة كده أو ربع ساعة، قيمة ما نشرب كوباية شاي. في شقايق تحت، بس لازم تصبر عليه. صلى على النبي، صلى على النبي، صلى على النبي، صلى على النبي. تعالى يا حلاوة، تعالى.